Shopping صار أحيانا على MTV ضمن برنامجنا Shopping by Best Seller. عم نطل عليكم يوميا لنعرفكم على أصناف متنوعة ومميزة، وهيك فيكم تصيروا تعملوا shopping بطريقة كتير سهلة وواضحة وبأسعار كتير مقبولة. انتم مرتاحين ما لكم إلا تختاروا وتتصلوا فينا على Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصل الغرض لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. Stop Age Cream من أهم مستحضرات العناية بالبشرة، بيساعد على إزالة التجاعيد والمحافظة على شباب البشرة. Stop Age بيشتغل على إراحة العضلات تحت البشرة، وهيك بتمحى التجاعيد تدريجياً. نتائجه رائعة وبتظهر النتائج ابتداءً من اليوم العاشر من استخدام Stop Age Cream. Stop Age Cream بيعطي الملمس الناعم للبشرة، وهيك بنقول حافظوا على شباب البشرة أقل شيء 10 سنوات لقدام باستخدامكم المتواصل ل Stop Age. هالكريم يستخدم مرة يومياً المساء بعد الغسيل البشرة. Stop Age بتحصلوا عليه ب $40 بس وين ما كنتوا بلبنان من دون اي كلفة توصيل اضافية. ما لكم الا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55. كلنا بنعرف انه كل اعصاب وشرايين الجسم موصولين بالاجرين، كلنا بنحب نعمل foot massage لانه من وقت لوقت الشرايين بتعقد مع بعض وبتعمل وجع وتعب وارهاق، وكثير اوقات بنحس بعقده خاصة ببطة الاجر. هون بتجي اهمية ال foot massager، بتستعمل ك Swedish massage، يعني وقت بدنا نعمل relaxation او therapist massage. لكل يلي عندهم مشاكل بجسمهم 15 دقيقة كل يوم بس، وبترخي لنا كل الاعصاب والشرايين، وبتحرك لنا الدورة الدموية، وبتشيلنا الاوجاع خاصة يلي بالظهر او بالراس. باختصار ال foot massager كانه رحنا على الشغل الصبح ورجعنا تعبانين، وبس نحط اجرينا فيها ربع ساعة كانه رجعنا قمنا على بكره بكير منشطين. مكفوله لمدة سنة، foot massager بتحصلوا عليها ب $60 بس وين ما كنتوا بلبنان من دون اي كلفه توصيل اضافية. ما لكم الا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55. بدك تضعف وتعمل جسم رياضي انت وقاعد بالبيت من دون تعب ولا جهد ولا نوادي رياضية. جهاز واحد لجسم قوي ومشدود وبلا دهون. حرق الدهون Smart Fitness هو electromuscular stimulation. 15 دقيقة من Smart Fitness كل يوم وفينا نحصل على النتيجة يلي بدنا إياها. Smart Fitness بيشتغل على عدة ميلات من ورا من قدام و oblique كمان، لنتأكد إنه كل العضلات عم يستفيدوا منها بنفس الوقت. كما إنه مزودة بعدة programs، هالمكنة بتشتغل على بطارية وفينا نستعملها بالبيت، بالسيارة أو بالمكتب، بحيا محل لأنها خفيفة وفينا على طول نخليها معنا. Smart Fitness بتحصلوا عليها ب $88 بس. ما لكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55، وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان free delivery. إذا كان الإزاز موسخ من برا ومش قادرين تنظفوه، أوقات بنضطر نطلع على سلم عالي أو نمشي على السطح. الحل هو تشيلو Pro الأصلية اللي بتنظف من جوا ومن برا بنفس الوقت. تشيلو Pro الأصلية مزودة بمغناطيس كتير قوي يلي بينظف لنا الإزاز قد ما يكون كبير بثواني قليلة من جوا ومن برا بنفس الوقت. الممسحة microfiber كفيلة بإزالة كل الأوساخ الموجودة بتمسيحها بطريقة سهلة وفعالة. تشيلو Pro الأصلية في منها للإزاز العادي ب $34، ولل double vitrage ب $75، والأهم مكفولة لسنتين. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55، وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. تنشير الغسيل مشكلة، أغلب الأوقات ما منغسل لأنه ما في محل تنشر، وأوقات بنضطر نحط منشرين وثلاثة على البلكون وبياخدوا كل المحل. مع هالمنشر بتنحل المشكلة كلها لأنه منشر بثلاث طوابق، 3 layers الأصلي فينا ننشر عليه شو ما بدنا من أشياء كبيرة أو صغيرة. هالمنشر مزود بدواليب تنزيحه ونحطه محل ما بدنا، بمساحة كتير صغيرة صار فينا ننشر تياب كتير وصار فينا نغسل كمية التياب يلي بدنا إياها بلا ما نعطل أي هم. هالمنشر الثلاث طوابق فيكم تحصلوا عليه ب $60 بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. ما لكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55. Shoe organizer هالشبه الخزانة يلي بتنظم وبترتب ال shoes. Shoe organizer مصنوعة من الكرتون السميك والمقوى، يعني ما بتنخزق وبنفس الوقت منا ثقيلة بالحمل. Shoe organizer بتساع 12 جوز أحذية مقسمة مثل ما شايفين لكازيات مرتبة، وإلها غطا شفاف فينا نشوف من خلاله، وهيك بتسهل علينا إنه نختار ال shoes يلي بدنا. قياسها مناسب كتير، 55 ب 60 سنتيمتر، ارتفاعها 11 سنتيمتر، يعني فينا نحطها تحت التخت أو بأرض الخزانة، وفينا حتى نوقفها ونتركها ظاهرة برات الخزانة لأنه حجمها practical ومرتب. ولأنه حجمها مثل ما قلت practical، فيكم تحطوا 2 أو 3 shoe organizer حد بعضهم. ب $26 بتحصلوا عليها، والعرض هلا لما تشتروا 2 shoe organizer بتحصلوا على الثالثة مجانا. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان free delivery. لكن يلي بحبوا يعملوا exercise ليشدوا عضلات معدتهم وعضلات ظهرهم، فيهم يستعملوا هالكرسي المزودة ب twister للخواصر كمان. بكل سهولة بنعمل عليها 10 دقايق كل يوم من دون أي تعب، لأنه نحن ما قلنا إلا نشد بظهرنا لورا وهي بترجع بتطلعنا، لأنها مزودة برسورات، وهيك بنكون عم نمرن عضلات معدتنا وعضلات ظهرنا بنفس الوقت. ما ننسى إنه فينا نستفيد من ال twister للخواصر كمان. هال iron chair twister فيكم تحصلوا عليها ب $60 بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. ما لكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55. مشكلة الشعر الزايد مشكلة بيعاني منها الرجال والسيدات، بس محلولة مع هالريموفر يلي بتشتغل على الخيط، وهيك بطريقة كتير سهلة بتخلصوا من الوبر أو من الشعر الزايد بالوجه، الحواجب والجسم. ما بتسبب جروح ولا حساسية ولا حتى وجع، على عكس آلات إزالة الشعر. هالريموفر بتشتغل على الكهرباء ومزودة ب charger ومكوك خيط بضاين لمدة طويلة. هالريموفر سهلة الاستعمال، مش بحاجة لتستعملوا الخيط بإيدكن، بسهولة بتوضعوا مكوك الخيط على هالريموفر وهي كفيلة بأنه تقوم بعملية إزالة الشعر بكل سرعة وسهولة. مع هالريموفر صار فيكن توفروا على حالكن وجع عملية إزالة الشعر وحتى الجروح والحساسية يلي أغلبية مكانات إزالة الشعر بتسببن. ومش بس هيك، رح توفروا مصاري لأنه بس ب $32 رح تتخلصوا من الشعر أو الوبر بطريقة سريعة انتو بالبيت ومن دون ما تزوروا صالات التجميل. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم ب $32 بس، free delivery وين ما كنتوا بلبنان. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. ما تنسوا فيكم تتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV.